مساحات في المخ، وتم طبعا خدوا توقيع بنتي انها مسؤوله لو حصل لي اي حاجه تبقى هي المسؤوله، وطبعا بنتي خوفا عليا لقيتهم يعملوا العمليه، وربنا انقذني الحمد لله رب العالمين من الموت المحقق. شيء ممكن تسمعوه لسيد درويش، حققت له امنيته بتوزيع موسيقى بالهارموني والكونتربوينت الموجود في الموسيقى العالميه كما كان يتمنى. فانا اتمنى من السيد معالي وزير العدل والساده المستشارين في مجلس القضاء الاعلى أن تسن قوانين، إذا كان هو أكبر الكبائر فيجب أن يكون العقاب رادع لكل من تسول له نفسه أن يدعي كذبا على إنسان. في ناس بتموت من قول الزور يا جماعة. يصال مهما تجرحني وغدر الظلم